شقيقا البلخي ذهب في رحلة تجارة، وقبل سفره ودع صديقه إبراهيم بن أدهم، حيث يتوقع أنه يمكث في رحلته مدة طويلة، ولكن لم يمض إلا أياما قليلة حتى عاد شقيقا ورآه إبراهيم في المسجد، فقال له متعجبا: ما الذي عجل بعودتك؟ قال شقيق: رأيت في سفري عجبا عجابا فعدلت عن الراحلة. قال إبراهيم: خيرا، ماذا رأيت؟ فأجاب شقيق: أويت إلى مكان خلق لأستريح فيه، فوجدت به طائرا كسيحا أعمى